السلام عليكم، مرحبا بكم دائما على قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. اللي اول مره كيشوف القناه ما ينساش يضغط على زر الاشتراك باش يتوصل الجديد. هادشي الا كان كيهمو هذا المحتوى بطبيعه الحال. بعد ما شفنا لي فورم دو لا فراز يعني اشكال الجمله درس كور، اليوم غادي نديرو اكزرسيس. قلنا لي فورم هما الاشكال دو لا فراز هي الجمله. في الفيديو السابق كنا شفنا لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف، اما لي فورم الاخرين مازال ما شفناهم. اذا عندنا تمرين في لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف. نشوفوا جميع التذكير اللي غادي نديروه على حساب لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف، حيت قلنا غادي نبداو بلا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف. عندنا la phrase affirmative اللي هي جملة توكيد. Une phrase affirmative s'utilise pour dire que quelque chose est vrai ou pour exprimer son accord. يعني كنقولوا هذه كاينة، هذا هو المعقول، راه كاينة هاد الحاجة، يعني pour dire oui pour confirmer، يعني نقولوا نقولوا هاد الحاجة كاينة، أو لا pour exprimer un accord يعني واحد الاتفاق كنقولوا ايه. اما بالنسبه لا فراز نيجاتيف اللي هي جمله النفي، une phrase négative s'utilise pour dire le contraire, nier ou pour dire qu'on n'est pas d'accord، يعني باش نقولوا لا اوهو بحال اللي قلت في الفيديو اللي فات، لا ما فيهاش، او لا نقولوا اننا ما متفقينش ان عكسنا. يعني لا فراز افيرماتيف هي جمله توكيد كنقولوا ايه كاينه الحاجه، اما جمله النفي هي لا فراز نيجاتيف كان هي العكس، ما متفقين على حتى شي حاجه. لا الا قلنا مثلا في لافيرماتيف محمد مونج لا بوم، في النيجاتيف محمد ne mange pas la pomme، يعني محمد كلا تفاحه في لافيرماتيف في التوكيد، وفي النفي كيولي محمد ما كلاش تفاحه، يعني العكس. وقلنا باللي باش نحولو من l'affirmatif négatif يعني pour transformer de la forme affirmative à la forme négative on utilise soit ne pas، يا إما كنخدمو ne pas. بالزيادة ne pas كاينين في la forme affirmative des mots اللي إذا كانوا عندنا كنديرو شي حوايج des adverbes في la forme négative، يعني في الجمل ديال التوكيد إذا كانوا عندنا واحد الكلمات كنديرو في لا فورم نيجاتيف واحد لي زادفيرب. مثلا encore الا كانت عندنا encore في التوكيد يعني في لافيرماتيف، في النيجاتيف كنديرو ne plus. اما الا كانت عندنا toujours في لا فورم افيرماتيف كنديرو في لا فورم نيجاتيف ne jamais. الا كانت عندنا في لا فورم افيرماتيف quelque chose كترجع ne rien في نيجاتيف. الا كانت لا فورم افيرماتيف quelqu'un كتولي في النيجاتيف personne. وهادشي شفناه في الفيديو اللي فات وعطينا امثله على كل حاله. المهم الا لاحظتوا انا بحال الا بديت كنبدل شويه من ان الفيديو يكون سيريو 100%، حاولت نكون عاديه شويه في الفيديو، نكون قريبه منكم، حيت الا حسيتوا انكم في مدرسه والصرامه وداك الشيء ما غاديش تبغي بنادم يتعلم. اما الا حس بنادم ان شي واحد قريب ليه راه يقدر يسمع ويستافد او ميم طون. ماشي ضروري نكونوا صارمين ولا سيريو بزاف باش نتعلموا، نقدروا نتعلموا حنا كنضحكوا، هذيك احسن وسيله اصلا. نبداو باول جمله جيم لي طوماط. جيم لي طوماط زعما كنبغي طماطم، احب الطماطم. Mon petit frère va encore au jardin d'enfants. Mon petit frère va encore au jardin d'enfants، يعني خويا الصغير باقي كيمشي الحديقة ديال الأطفال، يعني أخي الصغير لا زال يذهب إلى حديقة الأطفال. جملة الثالثة cette infirmière est toujours souriante. cette infirmière est toujours souriante، زعما هاد الفرملية ديما ضاحكة الله يعمرها دار.
cette infirmière est toujours souriante يعني هذه الممرضة دائما مبتسمة. الجملة الرابعة quelqu'un frappe à la porte. quelqu'un frappe à la porte شي واحد كيدق الباب يعني شخص ما يقرع الباب أو لا يطرق الباب. الجملة الخامسة والأخيرة tu fais quelque chose. tu fais quelque chose كدير شي حاجة يعني أنت تفعل شيئا ما. دابا غادي ندوزو الجملة j'aime les tomates. j'aime les tomates أحب الطماطم اللي هي كنبغي مطيشة. j'aime les tomates هنا يا إما غنديرو ne pas يا إما غنديرو واحد من هادو. بما أننا في هاد الجملة هاد j'aime les tomates ما عندنا لا encore لا toujours لا quelque chose لا quelqu'un يعني غادي نديرو ne pas. وقلنا ne pas كتكون محصورة في الفعل يعني قبل من الفعل ne ومور الفعل pas وكترجع je n'aime pas les tomates. je n'aime pas les tomates يعني ما كنبغيش المطيشة لا أحب الطماطم. كيف قلت لكم je n'aime هنا n apostrophe ماشي je ne aime من حيث دو فويل الأولى كنحيدوها. إذن هذه phrase affirmative هذه phrase négative يعني affirmative في إيه وفي هذه لا كنبغي مطيشة ما كنبغيش مطيشة. الجملة الثانية mon petit frère va encore au jardin d'enfants. أخي الصغير لا زال يذهب إلى حديقة مخصصة للأطفال يعني خويا الصغير باقي كيمشي الجردة ديال الدراري الصغار. هنا شنو عندنا في هذه الجملة؟ إذا لاحظتوا عندنا encore encore قلنا إذا كانت في لافيرماتيف عندنا encore شنو كنديرو حسب القاعدة encore قالت لنا نديرو ne plus. بما أننا في الجملة عندنا encore يعني غادي نديرو ne plus في لا نيغاسيون. شنو غنديرو؟ غادي نجيبو ne قبل الفعل و plus من مور الفعل. الفعل هو هذا يعني شنو غادي نديرو؟ غادي تولي إذن mon petit frère ne va plus au jardin d'enfants. mon petit frère ne va plus au jardin d'enfants يعني خويا الصغير ما بقاش غادي يمشي لهذيك الحديقة ديال الدراري الصغار يعني أخي الصغير لن يذهب بعد إلى الحديقة المخصصة للأطفال. Cette infirmière est toujours souriante. Cette infirmière est toujours souriante يعني هذه الممرضة دائما مبتسمة يعني ديما تلقى البشرة ديالها هاد الفرملية ديما ضحكة وتلقى البشرة. في هاد الجملة إذا لاحظتوا كاينة toujours القاعدة كتقول إلا كانت عندنا toujours في لافيرماتيف في النيجاتيف كترجع ne jamais يعني هنايا كنحيدو بيان سور toujours نحيدوها وغادي نردو ne jamais و ne jamais كتكون محصورة في الفعل والفعل هنايا هو هذا. إذن غترجع cette infirmière n'est jamais souriante. cette infirmière n'est jamais souriante يعني كترجع cette infirmière n'est jamais souriante يعني هذه الممرضة لا تبتسم أبدا ما كتضحكش ديما معبسة الله يستر. كيف ما قلنا من لافيرماتيف نيجاتيف يعني الحاجة كتكون كترجع لا. السيدة كانت كتضحك قلبتها عبسة. الفراز اللي من بعد quelqu'un frappe à la porte. quelqu'un frappe à la porte شخص ما يطرق يعني شي واحد كيدق. شنو عندنا هنايا في الفراز افيرماتيف؟ عندنا quelqu'un قاعدة كتقول إذا كانت quelqu'un كترجع personne. شنو غادي نديرو؟ غترجع personne ne frappe à la porte. طبيعة الحال كنحيدو quelqu'un كترجع personne ne frappe à la porte. personne ne frappe à la porte يعني حتى شي واحد ما كيدق الباب. هنا شي واحد كيدق هنا حتى واحد ما كيدق.
لا نيغاسيون، من لافيرماسيون لا نيغاسيون، من لا. ودابا وصلنا لاخر جمله. tu fais quelque chose. tu fais quelque chose يعني انت تفعل شيئا، يعني انت كدير شي حاجه. شنو عندنا في هذه الجمله؟ عندنا quelque chose. الا كانت عندنا quelque chose في لافيرماسيون كنديرو في لا نيغاسيون ne rien. ne rien يعني كترجع الجمله tu ne fais rien. tu ne fais rien انت لا تفعل شيئا، يعني انت ما كدير والو. هنا كانت انت كدير شي حاجه غترجع انت ما كدير والو، يعني كانت كدير ولات لا ما كديرش. كنظن ان الدرس واضح وسهل. عندنا من لافيرماسيون لا نيغاسيون، من لا، وكاينين ادوات كنخدموا بهم بحال شي لعبه. نتمنى ان تكونوا فهمتوا هذا الدرس. نتلاقاو فيديو جديد، مع السلامه.